We see create a new document named Pro for designing a user interface for an iPad Pro using a portrait layout with a raster effects set the medium. هنا تيقول لك نديرو واحد دوكيمون جديد غنسميوه برو، وغنديروه اليوزر انترفيس ديال الخاص بالايد برو، وغنديرو على شكل بورتري لاي اوت يعني واقفه، وغنديرو راستر افكت صوت سيت ميديو يعني الكاليتي ديال الدوكيمون ديالنا. اذا نديرو نيو كما تتشوفوا، وغادي نمشيو مباشرة للموبايل ونقلبو على برو، بطبيعة الحال غنسميوه برو بي ماجيسكول، برو بي ماجيسكول، وغيخليوه بورتري لأن تطلب مني بورتري ماشي بيزاج يعني اور لاندسكيب بورتري. وهنايا في راستر افكس تطلب مني باش ندير ميديوم يعني 150. بعد ما درت هاد العمليات يمكن لي ندير الآن ندير اوكي كرييت، وهذا هو الشكل ديال برو. تعطيك هنا برو وتعطيك لي زانفورماسيون ديال افكت راستر افكت ديال ميديوم. اذا هذا هو الجواب حول هذا السؤال.